القطب الرباني والنور ساطع البرهان والهيكل صمداني والغوث النوراني وهو أبو محمد عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه. الفاتحة. ابن أبي صالح موسى جنقي دوسان وقيل جنك دوسان ابن عبد الله بن يحيى زيد بن محمد بن داود بن موسى بن عبد الله ابن موسى لجون بن عبد الله المحوض ابن الحسن المثنى بن الحسن سبت بن علي بن أبي طالب وبن فاطمة الزهراء البتول بنت سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رسول نسب كأن عليه من شمس ضحى نورا ومن فلك الصباح يمودا نسب له في وجه آدم لمعة منحت ملائكة السماء سجودا نسب كتاب ويأوفى حجة في مدحه مدى يروم جعودا اللهم اشرنا فحاط الرضوان عليه وأمدنا بالأسرار التي أودعتها لديه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولد رضي الله عنه بجيلان وهي بلاد متفرقة من وراء طبرستان في سنة 71 و400 وكان في طفولته يمتنع من الرضاعة في نهار رمضان إلى يدمن الله تعالى به ولما ضرر سار إلى طلب العلوم يقصد كل بفضل عليم ومن دعاه إلى الفضائل فكان أسرع من خطهم ظليم وتفقه بأبي الوفاء بني أكيل وأبي الخطاب الغلواني محفوظ بن أحمد الجليل وبالحسين محمد بن القاضي أبي يعلى وغيرهم ممن نسل لديه أرائس العلوم وتجلى وقرأ الأدب على أبي زكريا يحيى بن يليل دبريزي وكتب سمن يكتباس وأخذ المطرقة عن العارف بالله الشيخ أبي الخير حماد بن مسلم دماس ولبس مياد القاضي أبي سعيد المبارك الحرقة الشريفة الصوفية وتأدب بأدب الوفية ولم يزل ملحوظا بالعناية ربانية عارجا في معارج الكمالات بهمة الأبية آخذا نفسه بالجد مشمرا سائد الاجتهاد نبذ لمعلوف الإسراف والإسعاد حتى أنه مكث 25 سنة سيرا في صحراء العراق وخراباته لا يعرف الناس ولا يعرفونه فيعدلونه عن أمره ويسرفونه وقاس في بداية أمره الأخطار فما ترك قولا إلا ركبه وكفر منه الكفار وكان لباسه جنبة صوف وعلى رأسه ريقة يمشي عافيا في السوق والوعير لعدم وجدانه نعلي يمشي فيها ويغتاد ثمر الأشجار وكمامة البقل درما وورق الحشيش من شد النار ولا ينام غالبا ولا يشرب الماء وبكي مددا لم يأكل فيها طعاما
فلقيه إنسان فأعطاه سرة دراهم إكراما وأخذ ببعضها بسا سميدا وخبيصا وجلس ليأكل وإذا بركة مكتوب فيها إنما جعلت الشهوات لضعفاء عباد ليستعينوا بها على الطاعات وأما الأقوياء فما لهم الشهوات فترك الأكل وأخذ المنديل وترك ما كان فيه وتوجه في القبلة وصلى ركعتين وانصرف وفهم أنه محفوظ ومعتنى به وعرف اللهم انشر نفحات الرضوان عليه وأمدنا بالأسرار التي أودعتها لديه. بسم الله الرحمن الرحيم. ورافقه الخير على نبينا ولا يبدل الصلاة والسلام أول دخوله العراق ولم يكن الشيخ يعرفه وشرط عليه الخضر ألا يخالفه والمخالفة سبب الفراق فقال له الخضر قد هنا فقعد في المكان الذي أشار بالقول في 3 سنين يأتي في كل سنة مرة ويقول له لا تبرأ مكانك حتى أتيك ونام مرة في إيوان كسرى من المدائن في ليلة باردة فاحتلم وذهب إلى الشد واغتسل ثم نام فاحتلم وذهب إلى الشد واغتسل ووضع له ذلك في تلك الليلة 40 مرة ثم صعد على جدار الإيوان خوفا من النوم محافظة على الطهارة وكان كلما حدث توضأ ثم صلى ركعتين ولا يجلس على حدث قد ولم يزل الاجتيان دمه حتى ضربه من وهي الحال وأنا أول الوصال ومدد له أنوار الجمال فخرج على وجهه الوجيه لا يئي غير ما هو فيه ويتضاغر بتخرس والجنون هداه إلى المارستان مران إلى أن اشتهر أمره وفق الأسره علما وعملا وزهدا ومعرفة ورياسة وقبولا والضرسين وسر ذكر مسير الشمس وأوقيان أوتم له 100 فقيه من علماء بغداد وجمع كل واحد منهم 100 مسائل وجاءوا إليه ليمتحنوه فلما استقر وأدرك الشيخ فظهرت من صدره مارقة من نور فمرت على صدور 100 فقيه فمحت ما في قلوبهم وبيضوا وضربوا عصاه صيحة واحدة ومزقوا ثيابهم وكشفوا رؤوسهم ثم صعد الشيخ على الكرسي وجمع جميع مسائلهم فأمره بفمه وخضعوا له من ذلك الوقت وكان رضي الله عنه يقرأ في 13 علما التفسير والحديث والخلاف والأصول والنحو والقراءة وغير ذلك وكان يبدي على مذهب الإمام الشافعي والإمام أحمد بن حنبل رضي الله عنهما وكان علماء العراق يتعجبون من فتواه ويقولون سبحان مع الله ورفع إليه مرة سؤال عجز العلماء عن جوابه صورته رجل حلف بالطلاق 3 أنه لا بد أن يبدأ وضعالا عبادة ينفرد بها دون الخلائق أجمعين في ذلك الوقت فما خلاصه
فقال رضي الله عنه على الفور خلاصه أن يأتي مكة المكرمة ويخلي المطاف له فيطوف أسبوعا واحدا وتنحل يمينه فلله ذره رضي الله عنه. اللهم انشر نفحات الرضوان عليه وأمدنا بالأسرار التي عودتها لديه. بسم الله الرحمن الرحيم. وكان يلبس لباس العلماء ويتطلس ويركب البغلة وترفع الغاشية وإذا تكلم جلس على كرسي عال وكان في كلامه سرعة وجهر وربما خطب الهواء على رؤوس الأشهاد ثم يرجع إلى الكرسي وكان وقته كله معمورا بالطاعات. قال خادم الشيخ أبو عبد الله محمد بن عبد الفتاح الحروي خدمت الشيخ عبد القادر رضي الله عنه. الفاتحة. مبتدأ 40 سنة وكان يصلي الصبح بوضوء العشاء هذه المدة كلها وكان إذا أحدث جدد في وقته وضوءه وصلى ركعتين وكان إذا صلى العشاء دخل خلوته فلا يمكن أحدا أن يدخلها معه ولا يفتحها ولا يخرج منها إلا عند طلوع الفجر. ولقد أتاه الخليفة مرارا من ذلك جد الاجتماع به فلا يقدر على ذلك. وقال ابن أبي الفتح بت ليلة يوده فرأيته يصلي أول الليل يسيرا ثم يذكر الله تعالى إلى أن يمضي الثلث الأول من الليل ثم يقول المحيط الرب الشهيد الحاسب الفعال الخلاق الخالق البارئ المصور تسعد الفوت ويرتفع في الهواء إلى أن يغيب عن بصره ثم يصلي قائما على قدمة القرآن إلى ذهب الثلث الثاني وكان يطيل سجوده جدا ثم يجلس متوجها مراقبا إلى طلوع الفجر ثم يخوض في الامتحان والدعاء والتذلل ويغشى نور يكاد يخطف بالأبصار إلى أن يغيب فيه عن النظر. قال وكنت أسمع عنده سلام عليكم سلام عليكم وهو يرد السلام إلى أن يخرج لصلاة الفجر. وكان رضي الله عنه يقول لا ينبغي لفقير أن يتصدى ويتصدى لرشاد الناس إلا أن أعطاه الله العلماء